هل تجد الريش في الغرفة وأسفل القفص وتتساءل إن كان أمرا عاديا أم مشكلا يدعو القلق؟ لا يجب أن تندهش، فإنها عملية فيزيولوجية تسمى بالقلج، وهي عندما يقوم الطائر بتغيير ريشه. يعد تغيير الريش في الطيور عملية معقدة يمكن أن تختلف بين الأفراد، الأنواع والسنوات. يخدم القلش غرضين: الأول هو استبدال الريش التالف، والثاني هو توفير ريش مختلف يساعد على تحديد عمر الطائر، جنسه، وموسم السنة الخاصة به، حيث أن العديد من الطيور لديها ريش شتوي وريش صيفي مختلف. يتلاشى الريش خلال سنة متعبة لريش الطائر بسبب الطيران، الاحتكاك مع الأشجار، الضعف العام بسبب التعرض للشمس، إلى جانب ذلك الطفيليات مثل فاش الريش، وكل هذا يتسبب في تلف الريش. سوف تمر معظم الطيور مرة أو مرتين في السنة بالقلش، ويتم تصنيف القلش على شكل قلش جزئي أو قلش كامل. الجزئي يعني أنه يتم استبدال بعض الريش فقط في تلك الدورة الخاصة بالقلش، وسيتم استبدال البعض الآخر في الدورة التالية في تلك السنة أو السنة المقبلة. القلش الكامل يعني أن كل ريشة يتم استبدالها في مرحلة ما خلال دورة واحدة في نفس الموسم. ينمو الريش من البصيلات في الجلد مثل شعر الإنسان، ويؤدي نمو ريش جديد من الجزء السفلي من البصيلة إلى دفع القديم إلى الخارج، بحيث تظهر الريش الجديدة على شكل أنبوب كيراتين. هذا الأنبوب يبدأ بالتحلل أو بقدم الطائر له، يبدأ بالتفكك، ثم تبدأ الريشة بالظهور. هذه العملية بالتأكيد تدريجية وتحدث بالتسلسل عبر منطقة من الجلد ثم إلى منطقة أخرى، للتأكد من عدم وجود بقع صلعاء على جسم الطائر. يتم تغيير الريش على مراحل. المرحلة الأولى: يسقط ريش الطيران الأساسي واحدا تلو الآخر، وهو الريش الأخضر السفلي الموجود ما بين المنطقة الخضراء والريش الأحمر، أي الأربع أو الخمس الريشات الموجودة ما بينهما. عندما يتم تطوير ما سبق بنسبة 75%، فإن هذا لا يفقد القدرة على الطيران عند الطائر. في غضون أسبوعين تقريبا، عندما يسقط التجديف الثالث من الريش الذيل، ريش الذيل يبدأ بالخروج وبشكل متناظر، ثم بعد ذلك يسقط ريش الظهر، الصدر والرأس بشكل كبير، وهذا هو الوقت الأكثر أهمية لتوفير التغذية المناسبة والاستحمام الكافي لطيورك. ويجب أيضا توفير الفيتامينات والأحماض الأمينية المتوفرة لديك. تعتمد أنماط القلش على الأنواع والعمر والوقت من السنة، ولكن معظم الطيور ستمر به خلال صيف كل سنة، وتنقسم في بعض الأحيان إلى فترتين أو 3 فترات قلش، عادة قبل وبعد التكاثر لأغراض التعشيش، وهذا غالبا عند الطيور الصغيرة مثل الزبرفنش أو البنغالي. تستغرق الطيور الصغيرة حوالي 5 أسابيع لإسقاط ريش طيرانها وإعادة نموه، حيث تكون الأنواع المهاجرة هي الأسرع في البرية. القلش يستنزف موارد الطيور، يتطلب الطاقة اللازمة لنمو ريش جديد. الطاقة اللازمة لنمو ريش جديد أكبر من 2.5 مرات من الطاقة اللازمة لإنتاج البيض. قد يكون هناك فقدان للحرارة عندما يتم التخلص من الريش، وعندما يتم فقدان ريش الطيران قد تكون هناك أيضا حاجة لمزيد من الطاقة حتى يستطيع الطائر الطيران بشكل عاد وجيد. هذا هو السبب في أن العديد من الطيور تختبئ وتصبح غير واضحة لبعض الوقت في البرية، لأنها قد تكون أكثر عرضة للافتراس خلال فترة قلشها بسبب عدم قدرتها على الطيران بشكل جيد.
بشكل عام لن يتداخل القلج مع العمليات الأخرى التي تستنزف طاقة الطائر مثل التفريخ أو الهجرة. لذلك دائما ما ينصح المربون بعدم تفريخ الطيور في مرحلة القلج أو في فترة الصيف. في بعض الأحيان تتوقف عملية القلج عادة بسبب سوء التغذية أو الإجهاد، وسوف تبدو منطقة الرأس والرقبة رثة وبها دبابيس كثيرة سيكون لها أطراف سوداء أو بنية، وهذا يدل على أن شيئا ما به خلل في نظامك الغذائي أو طريقة رعايتك لطيورك، وهذا ما سنتحدث عنه في مقاطع فيديو أخرى إن شاء الله. في هذه الفترة ماذا يجب أن تقوم به؟ من أجل مساعدة الطائر أثناء خضوعه للقلج يجب أن تتركه ينام بقدر ما يريد، وأن يستحم بقدر ما يشاء، فيجب توفير حوض الاستحمام بشكل دائم طوال اليوم، وتغيير الماء بشكل دوري حتى يستطيع الطائر الاستحمام عندما يرغب في ذلك. ويجب أن تعلم أنه كلما كان الطائر أكبر في السن كلما أصبح أكثر مزاجية وغير متوازن أثناء فترة القلج. يحتاج الطائر إلى الكثير من الطاقة من أجل بناء الريش الجديد، لذلك من المهم توفير طعام طازج صحي مثل الفاكهة أو الخضار، وأيضا الغذاء اللين مثل خلطة البيض لتوفير البروتين والكالسيوم الكافي له. تحتوي سلطة الخيار والجزر على سبيل المثال الكثير من المعادن التي تحتاجها الطيور أثناء القلج، وكذلك عظم السبيط وحجر الكلس يجب أيضا أن يتم توفيرهما في جميع الأوقات وطوال السنة. وأيضا آخر شيء وهو الحبوب المستنبتة، فهي غذاء ممتاز في هذه الفترة. وأيضا يمكنكم توفير مكملات كيميائية أو غير طبيعية مثل النيكتون أو المكملات الأخرى الخاصة بمرحلة القلج.